خليك واثق ومتأكد إنه طول ما أنت سيرتك على لسانهم معناته أنت دايما شاغل بالهم، ولو ما كنت مهم والأضواء مسلطة عليك ما كانوا حكوا عنك. في ناس تتمنى يكونوا مصدر اهتمام ومصدر حديث عشان الناس تحكي عنهم ولفت أنظار وما حدا معبرهم. لما يشوفوك ناجح مع حالك ومتصارح ومبسوط بحياتك وبنجاحك أكيد رح يحكوا عليك لمجرد إنك أحسن منهم، وأكيد رح يحكوا عليك قدام الناس لحتى يقللوا من شأنك قدامهم، لأنه في أشياء كتير ما قدروا يحصلوا عليها وينجحوا فيها، فعشان هيك بروحوا بيحكوا عليك قدام الناس لحتى يقللوا من قيمتك ويبينوا قديشك شخص فاشل. طول ما بيحكوا عليك تأكد إنك شخص مهم وناجح. بكفي إنهم جمعوا بعض وعملوا قعدة عشان تكون أنت محور حديثهم، يعني أنت متخيل قديش قاهرهم؟ وكفاية أصلا إنك بتاخد حسنات وإنت مش شايفهم ولا حتى معبر.